دونك غادي نقصو النص ديال 300,000 درهم، غادي نقصوها من لاكتيف إيموبيليزي فين كاينة هي، وغادي نزيدوها في الكريونس. اوكي، غادي نقصو ناقص 150,000 درهم، وغادي نزيدوها في الكريونس، ماشي هنا، نزيدوها في الكريونس. بالنسبة للتي بي اللي هما تيتر دو بارتيسيباسيون، نشوفو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. قالك le TP sont au nombre de 1000 et leur valeur réelle est de 150 dirhams. دونك إلا شدينا 1000 وضربناها في 150 تعطينا 150,000. وشحال القيمة الأصلية؟ قالك هذه هي القيمة اللي ولات عليهم دابا، الفالور ريال اللي ولاو دابا. مي القيمة اللي كانت في البيرو كونطابل فين هما تي بي يعني كانت 100,000 ودابا ولات 150,000. دونك شحال لا ديفيرونس؟ غادي نشدو القيمة اللي عليها دابا هي 150,000، وغادي نقصو من القيمة الأصلية، دونك بقات لينا 50,000. دونك غادي نزيدو 150,000 حيت القيمة ديالهم تزادت ب50,000. دونك غادي نزيدو 50,000 هنا، وغادي نزيدو 50,000 هنا. فوالا. بالنسبة لستوك اوتشيل، هو داك ستوك قلنا هو داك ستوك اللي كيفوت عندنا عام. دونك باينة غادي نقصو من هنا وغادي نزيدو من هنا، نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. عندنا 400,000. دونك غادي نقصو 400,000 من هنا، وغادي نزيدو 400,000 هنا. فوالا. نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. قايلك عندنا ستوك غيسينيور. ستوك غيسينيور هو ديك الحاجة اللي تبيريمات او اللي ضعنا فيها. دونك غادي نقصو 60,000 من ناقص 60,000 من ستوك، ونقصوها من الكابيتال بروبر. فوالا. عندنا لي فيت سكونطابل. لي فيت سكونطابل هما اللي كنقصوهم من هنا، كنقصوهم من الكريونس وكنزيدوهم في التريزور اكتيف حيت بلو ليكيد. دونك ديجا شرحت هادشي في الفيديو اللي فات. دونك شحال عندنا لو بلافون ديسكونت اي فيكسي بار لا بنك 30,000 درهم. les créances clients matérialisées par des faits de commerce sont. دونك غادي ناخدو 30,000 درهم. 30,000 درهم غادي نقصوها من هنا وغادي نزيدوها هنا. دونك فوالا. بالنسبة للكريونس بلو ان an، نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. قالك 20% ديال لي كريونس سور لي زوتر ديبيتور سون ريكورفمون لواتان. فين هما اوتر ديبيتور؟ ها هما اوتر ديبيتور 51,000 و 51,200. قالك 20% منهم بلاتي. نشدو هاد لاصوم هادي وغنضربوها في 20% اللي هي 0.2. دونك هاد القيمة هادي ديال 10,000 مالها ولات عندنا كثر من عام. دونك غادي نقصها من الكريونس وغنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي. دونك شحال قلنا؟ 10,200 جوبونس. غنقصها من هنا وغادي نقصها من الكريونس وغادي نزيدوها هنا 10,240. فوالا. بالنسبة ل TVP difficilement accessible. TVP difficilement accessible فين هما؟ اوكي. شحال بعدا عندنا ديال TVP؟ عندنا ديال TVP عندنا 80,000 درهم. نحيدو هادشي اللي هنا. TVP عندنا 80,000 درهم. فوالا.
80,000 درهم. قالك لا موتي تي في بي ديفيسيلمون نيغوسابل. قالك النص ديال تي في بي هو ديفيسيل نيغوسابل 80,000 درهم. النص ديالها هو 40,000 درهم. قالك ديفيسيل، ملي ديفيسيل بلاصه ديال تي في بي هما هنا، دونك غنقصو 40,000 من هنا وغادي نزيدو 40,000 هنا، ناقص 40,000 درهم وغادي نزيدو 40,000 درهم. فوالا بقات لنا 40,000 الاخرى ديال تي في بي ديال فاسيلمون. نشوفو هو شنو قال لنا فيها. قال لنا لوتر موتي يعني النص الاخر 40,000 درهم الاخر اي فاسيلمون سيسيبل مي لور بري فون دوني كو 80% لور بري داشا. قال لك بعنا منهم غير 80%، وداك الشيء اللي بقى شرينا به شي حاجه اخرى. دونك غادي نقصو عاوتاني 40,000 درهم من هنا، حيت هادو فاسيلمون دغيا يتباعو. دونك قال لنا غير 80% اللي تباعو. دونك غنشدو 40% وغادي نضربها في 80% اللي هي 0.8. دونك هذه هي القيمه اللي غنحطو هنا. بالنسبه لاحظتوا راه ما عندناش ليكيليبر، دونك بقى ناقصنا 8000. قلنا داكشي اللي بقى شرينا به شي حاجه، دونك راه دوك الفلوس مشاو يعني غادي نشدو نديرو هنا لو ريست اللي هو ناقص 8000. مشينا شرينا به شي حاجه. دونك فوالا دابا عندنا ليكيليبر. اوكي بالنسبه للديفيدون قلنا كنقصوهم. اوكي نشوفو هنا قالك ابري extension le report à niveau débiteur, le bénéfice sera réparti comme suit: le moitié est réserve et l'autre moitié sera distribué aux actionnaires. اوكي غادي نمشيو ناخدو هاد الجوج هادو ونحاولو نخرجو الديفيدون والغيزيرف. دونك الى جمعنا هاد الجوج هادو اللي هنا لا سوم، هذا هو لا سوم. لقينا النص ديالو ديفيدون والنص ديالو موتي. دونك النص ديال هادو هو 55,000 درهم. اوكي نديرو هنا مقسوم على جوج هو 55,000 درهم. دونك 55,000 درهم اللي غتمشي ديفيدون. شنو قلنا الديفيدون؟ اوكي قلنا لا ديفيدون كنقصوهم من الكابيتال كنزيدوهم في ديت كور تيرم. لا ديفيدون 55,000 درهم ناقص 55,000 درهم ونزيدها هنا 55,000 درهم. كنظن الا ما فهمتوش شي حاجه ولا شي حاجه غيكون هاد الطابلو حداكم غادي يعاونكم. دونك خاصكم تعرفوا غا لي مونطون وتعرفوا كيفاش تخدموا بداكشي. فوالا مزيان. شنو عندنا تاني؟ عندنا ديت فينونسيير قل من عام. دونك ديت فينونسيير قل من عام. دونك نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. قالك عندنا ديت فينونسيير ديال 160,000 درهم. عندنا ديت فينونسيير قل من عام ديال 160,000 درهم. دونك قل من عام دونك غنحيدوهم من لون تيرم ونزيدوهم في الكور تيرم. ناقص 160,000 درهم وغادي نزيدوها هنا 160,000 درهم. لي كات كونفيرسيون باسيف اللي قلنا هما سيتون غان. دونك شحال عندنا؟ مشينا للبيلون كونطابل عندنا لي كات كونفيرسيون ديال 6000. دونك غادي نقصوهم من هنا من لون تيرم ونزيدوهم هنا. عندنا 6000 ناقص 6000 وغادي نزيدو هنا 6000. فوالا. شنو عندنا تاني؟ عندنا البروفيزيون مومونتي سون اوبجي. شنو قلنا على البروفيزيون مومونتي سون اوبجي؟ مشي في الحصه اللي فاتت قلناهم بحال نمشيو دابا البيلون كونطابل. فين هما؟ عندنا 10,000 ديال البروفيزيون. شنو قالنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير؟ قالنا 3000 درهم راه هما بروفيزيون ريسك اي شارج مومونتي. غنشدو ديك الفالور نيت
وغادي نضربوها في ديك الياس اللي عاطينا في ليكزيرسيس، وغادي نزيدوها في الكابيتو بروب وغنقصوها في الديت كور تيرم. دونك نفس الحاجه غنديرو، عندنا 3000. دونك غادي 3000 اطون هادي هي هذا هو الياس اللي عاطينا 17.5. دونك غادي نشد عندنا 3000. دونك 3000 غنضربوها في ديك الطو اللي عطينا اللي هي 17.5%. كيف ما كتشوفوا هذا هو الياس. دونك غنشد ديك 3000. اوكي فوالا. بالنسبه للبروفيزيون دورابل شحال بقات لينا من 3000؟ عندنا هنا 10000. دونك شحال بقات لينا؟ خدينا 3000 غتبقى لينا منها 7000. دونك 7000 غادي نجيو غنقصوها من هنا وغادي نزيدوها هنا في لون تيرم حيت دورابل. فوالا. عندنا بالنسبه لمشينا لي زانفورماسيون كومبليمونتير، قالك عندنا 80000 درهم. 80000 درهم لو ديت دو اوتر كريونس سورون رومبورسمون ديال 20 شهر. دونك 80000 درهم راه غادي نحيدوها من فين هي اوتر كريونس. اوتر كريونس ها هي عندنا 580000 درهم. دونك راه فاتت العام. دونك غنحيدوها من هنا وغادي نطلعوها هنا نفس البلان. غنحيدوها من هنا وغادي نديوها هنا. وغادي نديرو هنا ناقص 80000 وغادي هنا زائد 80000. دونك كنظن بلي سالينا التريتمون. دابا غنديرو غير المجموع ديالهم. نابليكيو على الجدول كامل. دونك هما لي صون كاملين هنا. دونك دابا غنحاولو نابليكيو هادشي في البيلون فينونسيير كوندونسي. دونك غادي نحطو لاكتيف ايموبيليزي في بلاصتها. غادي نحطو كريون ستوك بوحدو والكريونس بوحدو و تريزوري اكتيف بوحدو. من بعد غنديرو لا سوم وغادي نجمعو التوتال. اي فوالا هذا هو التوتال. نفس البلان بالنسبه للكابيتو بروبر. ديت موين لون تيرم و ديت كور تيرم وغادي نديرو ليهم لا سوم. فوالا عطانا لا سوم. دونك نفس الطريقه غادي نديروها هنا. غادي نشدو الفينونسمون بيرمانون. الفينونسمون بيرمانون اللي هو التوتال ديال الكابيتو بروبر و ديت لون تيرم اللي كاينين هنا. دونك كنجمعوهم وغناخدو لاكتيف ايموبيليزي وصافي. غناخدو الفوقاني وغنقسم منو التحتاني. فوالا اكتيف سيركولون اللي هو ستوك زائد الكريونس. فوالا اللي هو ستوك زائد الكريونس. نديرو الصوم. بالنسبه للباسيف سيركولون اللي هو ديت كور تيرم صافي. وكنديرو الفوقاني ناقص التحتاني. فوالا بالنسبه للتريزوري نيت كنديرو الفون دو رولمون فينونسيير ناقص البوزون فون دو رولمون. فوالا كنظن بلي سالينا. اللي ما فهمش شي حاجه يكتب لي في كومونتير. كنظن بلي هذا هو ليكزارسيس اللي دارت معنا الساده في لايف وصافي. مثلا نشرح لكم لي غاسيون و لانتربريتاسيون ديالها.